اشعار لما خرجت اجيال وتعلموا منها شعرة وكانوا عيال شعرة مش مواد وعجل وزجل وحروفها زي الدواء. مين اللي قال الهوى يقدر يهز الجبال؟ مين؟ يا حموده احفظ. انا هقول كده على فكره، انت ما كنتش عايز تقول حاجه خالص. هو بس كان بيشوفها ليه؟ عارفه ايه اللي خطف من الميه؟ هي اللي خطفت من الميه. وقالها على الملأ جفرا بدعني في المزاد علنا، تعالى واشتري مني، أبيع إحساس شعور بالناس وقلب خلاص مضيعني. ما بعتك من الزمن باعني، وإيه يعني أما نادعني؟ كلامك زي جد بجد وكتبك زاد وفاق الحد، وعمر ما حد لوعني لكنك كنت أنت الحد. فضلك ايه عشان الباب؟ ومين الشارية بياع؟ ما بقت زمان وكان زمن تمن ضايع لعمره ضاع. زمان بقت الهوى كله، ما خليت عزه ولا ذله، وخوفي عليك وخوفي عليك يرجعني، أعيد من الشاري وادفعني. كتبت الكذبة ومصدق بإنك صح تستاهل، وإنك فجر ومشقشق، يا ليه ظالم ومتحامل؟ تعالى في المزاد علني وشاور علي شاريينك، مفيش في الدنيا دي أبدا دم ولا واحد هنا غيرك يعوز قلبك عشان فضل. لا فيه حاضر ولا ماضي، رخيص الحب والكلمة ومستضعف لئيم، راضي تبيعه في المزاد علما، مزاده راح على الفراش. شكرا لكل الاستاذ ولاد الموالي.